البارح نحلم بخير الدين، جاني في منامي في ورقة 20. قال لي يا مراد تو هذه بلاد بعد عزي ودلالي وعشرة الأسياد، قدري طاح وطبعني الكساد، جاب ربي مونسني فرحات حشاد، خويا بالقاسم شعر وقصايد وتلاسم، في الاخر حقرته العباد. والعلامة ابن خلدون كابس العمامة الشارد مخبون، وابن رشيق خذورية ذخامة وبريق، الراجل تاريخ كتيبة تأليف وبرشا ريق، تحل السرة تفيق الكبر والتشقشيق. حنا بعل هبل وجن، قلبوه بياسة وردوه يرن. أنيسة لطفي بنية عمي مقهورة أكثر من همي، القاوري حاقرها هارب مقطع، والتونسي ساترها بقماش مقطع. وليدي الله يعينك على هالخرب، والله يهلك لي كان سبب.